في يوم من الأيام، كان فيه ولد صغير اسمه باسل. باسل كان بيحب البحر جدا، وكان بيقضي وقته كله وهو بيلعب على الشاطئ أو بيغوص في المياه. يوم من الأيام، وهو بيتجول على الشاطئ، شاف صياد عجوز جالس تحت شجرة وبيسلخ شبكته، والصياد كان باين عليه التعب والإرهاق. باسل راح للصياد وسأله إذا كان محتاج مساعدة. الصياد ابتسم وقال له إنه بيحاول يصطاد سمكة كبيرة لسه الخط مشى معاه والنهر جه. باسل قال للصياد إنه عايز يعاونه. الصياد وافق وأدى له شبكة تانية وقاله يحاول حظه. باسل نزل المياه وابتدى يرمي الشبكة في البحر، وبعد شويه حس بشد شديد. باسل سحب الشبكة بصعوبة وطلع منها سمكة كبيرة وجميلة. السمكة كانت بتلمع تحت أشعة الشمس بشكل مدهش. الصياد مبقاش مصدق، وابتدى يضحك ويشكر باسل على المساعدة. باسل كان فرحان جدا إنه قدر يساعد الصياد العجوز. الصياد قال لباسل إن السمكة دي خاصة جدا وإنها مش مجرد سمكة عادية. الصياد قرر يدي السمكة هدية لباسل تقديرا لمساعدته. باسل أخذ السمكة وحس بأنها مش زي أي سمكة تانية، وقرر إنه يرجعها للمياه تاني عشان تفضل حية ومبسوطة في البحر. السمكة لمعت تاني وبدا كأنها بتشكره. باسل حس بالفخر والسعادة، وأتعلم درس مهم وهو إن الخير بيرجع لصاحبه. في النهاية، باسل بقي صديق الصياد، وكانوا دايما يخرجوا البحر مع بعض، ويتعلموا من بعض حكم وكنوز البحر. الصداقة دي علمت باسل قيمة التعاون والمساعدة والكرم.